عندك فكرة مشروع ومش عارف تبدأ ازاي؟ خليني اقولك على حاجة مهمة جدا. الفكرة لوحدها مش هتجيب ولا ريال. الحقيقة ان في ناس معاها افكار عبقرية بس عمرها ما هتتحول لمشاريع. خليني اقولك ان في خطوة اساسية جدا ناس كتير بتتجاهلها. لو ما عملتهاش فكرتك هتفضل بس حلوة بس عمرها ما هتبقى مشروع مربح ولا ناجح. اغلب الناس اول ما بتجيلهم فكرة اول سؤال بيسألوه لنفسهم هنكسب كام؟ بس الحقيقة ان ده لو اول سؤال بتسأله لنفسك مش هو ده السؤال الصح. خليني اقول لك ان اول سؤال صح تسأله لنفسك هل في عميل حقيقي محتاج الخدمة دي؟ هل العميل ده مستعد يدفع ليك دلوقتي؟ خليني اقول لك ان لو الفكرة بدون عميل ما اسمهاش مشروع، اسمها مجرد فكرة. اي فكرة تيجي في دماغك لازم تتحول لسؤال واضح. يا ترى في شخص فعليا بيدور على الخدمة بتاعتك دي؟ وده لان الخدمة دي بتحل للعميل مشكلة حقيقية؟ لو الاجابة لا يبقى انت محتاج تفكر من تاني وتطور الفكرة علشان تقدم خدمة السوق فعلا محتاجها. في الفيديو اللي جاي هقولك ازاي تختبر فكرتك بنفسك وتعمل دراسة جدوى مبدئية بدون ما تصرف ولا ريال واحد. انا احمد طلبة، ولو عندك فكرة مشروع وعايز تتأكد هل ينفع تتحول لبزنس ناجح ولا لا اكتبها باختصار في التعليقات وتابعني علشان هتستفيد. بالتوفيق.